بخير واموركم هانيه وصحتكم مزيانه ان شاء الله. هذا النهار ان شاء الله بغيت نشارك معكم مشترياتي من بريمارك، من اخر خرجه مشيتها البريمارك. صافي 10 جوغ كل نهار كنقول غندير لكم نشارك معكم شنو شريت، مي مالوغوزمون جافي با لو طون نجري من هنا جاي من لهي الخدمه الدراري تو سي با توجور فاسيل. اليوم جو مو سوي دي نلقى الوقيته ونشارك معكم اللي شريتو، سورتو كو ابخي ان لون كونفينمون الحويجات ديال الدراري الصغار كلهم صغروا عليهم، الحويجات ديالي صغروا عليا، دونك قلنا او موان نضربوا ان بتي تور تما ونشوفوا الا لقينا شي حاجه. بون قبل ما نمشي تما كان الزحام بزاف، جو دي با الناس كاملين افي لا ميم فاسون دو فوار لي شوز، حتى هما غير حلوا 2 جوغ 3 جوغ ابري سيت ان ديمونش كانت الدنيا عامره، اي مالوغوزمون لو شوا نيتي با لارج، مي كوميم ديت واحد 2 ساك دو غران ساك فوالا كاين اللي تقطع ديجا منهم باسكو بيسكو صافي 10 جوغ كل نهار كيقول لي الدراري نو بغيت ناخذ هادي بغيت ناخذ هادي، وانا كنقول لهم والو عاد تسناو حتى نشارك مع المتابعين ديالي هاد لي زارتيكل. نتمنى هاد لا فيديو تعجبكم ان شاء الله، و نيزيتي با سي فو سويتي افوار دي ديتاي ولا دي بلوس دو رونسيغنمون avec plaisir bien sûr, soit en commentaire, soit en privé. N'hésitez pas de liker, n'hésitez pas de vous abonner si vous ne l'êtes pas. ومرحبا بكم. Donc je vais commencer بهاد لي صندال هادو، الصيف صيف والبحر عيط والجو ديال الصنادل ديال حاجه خفيفه. هذه صنداله خفيفه فيغ او، لو بري ديالها سي 8 اورو، كانوا بليزيور كولور اي سا بار تري فيت. ملي عاودت رجعت ما لقيتهمش، دونك لا كولور ديالها ديال الصيف وزوينه بزاف. ابري خديت البنيته ديالي اون كاسكيت، سيتي با شير، جو بونس سيتي 5 اورو على الشميشه ايتو، عجبتها بزاف اي فوالا. ابري خديت هاد لو بول افيك كابوش، لا ماتيير ديالو زوينه وسخون، سي سورتو با بور سيت بيريود لا، سي با بور لا سيزون، مي ملي يكون شويه الجو بارد باسكو كاين لا ماتيير سي دو كوتون، ما كانش فيه beaucoup d'articles, c'était vraiment le dernier, c'était à 18 euros, mais ça vaut le coup. زوين بالنسبه لي زادوليسون، عجبهم مزيان هاد لا كولور فوالا. et la capuche. Donc après et là aussi j'ai pris un jean parce que كيف ما قلت لكم الحويجات ديالهم صاروا عليهم. un jean pour mon fils 12-13 ans. خديت له هاد لا كولور هادي وخديت له جو بونس ميم لو بلو. لو بري ديالو سيتي 7 euros, ça vaut le coup. et voilà. دونك سورتو الدراري كيلعبوا بزاف، دونك اون فوا كياخد السروال ولا الجين نابورت لوكيل كيجري بيه كيطيح كيتقب من الركبه ولا فيت في كيكبروا كيقصروا عليهم. اللهم جو بريفير ناخد شي حاجه كي ني با تري شير ياخد وقيته ونبدلها ليه سون بروبليم بيان سور. عاودت خديت هاد لا روب بور ما بتيت برانسيس، زوينه بزاف عجبتني لا كولور ديالها. سكي بيان سي الا افيك سون تيشيرت، دونك ملي يكون الصيف تقدر تلبسها مع لو تيشيرت ديالها، ملي يكون البرد تقدر تلبسها باغ اكزومبل مع تريكو افيك دي مونش اي تو اي دي كولون. هاد لا روب لا ماتير ديالها سي القطيفه زوينه بزاف اي تقدر بارده او ميم طون. Le prix c'était à 13 euros pour les deux, c'est-à-dire le t-shirt ou la robe. La robe des petits boutons, et des petites poches. Voilà, هذه حتى هي ما لقيتش فيها بزاف ديال لي تاي، donc j'ai pris la taille au-dessus. Je me suis dit au moins تفرح بها شويه وكان. Pas encore, j'avais pris هاد لي كلاكيت ميكي ماوس، هادو ديال الدار سي ا 4 euros. بديت
pyjamas pour garçons, des pyjamas pour enfants. Donc خفاف. شوف لي لا ماتيير وعجبته بزاف باسكو رطبه. دونك ملي كيكون صعب بزاف سي ديكونسايي لبسها باسكو بون سخونه ما عادش يقدر عليها والسوال ديالها. دونك الا كان الجو شويه مويا اولا ميم بارد يقدر يلبسها. هادي لو بري ديالها البيجاما ديزولي ما كنتش لكم هذا لو بري 12 €. Avant, je trouvais des pyjamas pour garçons. Il y avait un grand choix. Mais bon, j'ai pas compris le pourquoi. Wesh من بعد le déconfinement, ça a été dévalisé, ما كاينش بزاف. Wesh d'abord باغي ما ندخلوا السلعه, donc il y a beaucoup d'offres. Mais la dernière fois, par exemple, مشيت, les rayons étaient vraiment presque vides. Il n'y avait pas un grand choix. Donc, خديت هذا التيشيرت هذا pour la petite princesse. هذا 5-6 ans. Il y avait beaucoup de t-shirts. Donc les prix ديالهم les prix ما عقلتش mais je pense que c'était 2 € ولا 2,50 €. donc خديت ليها بلا باسكو الصيف الواحد كيبغي مع العراق ايتو كيبغي كل نهار يبدل. يا با ميو كو بريمارك لي بري ديالو لي سون با شير دونك الدراري يقدروا يفرحوا مع راساتهم شويه. دونك خديت هادو سي كوا اكزاكتومون طوني جو لي مونطر. هادو لي اكستنسيون دو سيل. دونك الا ما بغيتيش ديري لي سيل ديالك دي فوسيل كاملين كتقدري كديري سواء على البلاصه اللي كتلقيها ناقصه عندك اولا كتركبيهم كاملين. سا فو دو فوا. هادي سي با شير بريمارك سي 1,50 €. خديت هادو اللي كيعجبوني بزاف. دونك هادو كيتلبسوا مع الصبيبطات اللي هما قصورين. انا بيرسونيلمون ما كنفوتهمش اون فوا كنلقاهم اوبليجي ناخذ منهم 2 ولا 3. هادو خديتهم افيك دونتيل باسكو زوينين اي اون بلوس التحت ديالهم شوفي كيفاش دايرين باش هذا باش رجليك ما يدبروكش. هنايا لا ماتيير ديالهم الي بيان سوليد دونك ماشي رقيقه بزاف. دونك هادو بشحال هادو سي تاع 3 € لي دو بير. وهادو حتى هما je les prends tout le temps. C'est pas cher, les 5 sont à 3. Donc noir, ça passe presque avec tous les chaussures. Donc من بعد dites هاد les shorts هادو ça se vend en 2. C'est pour mes garçons, ça se vend en 2. خديت هنايا كاين bleu et gris. Les deux ils étaient je pense à 6 ou 7. زوينين بزاف لهاد لا بيريود. دونك لا ماتيير ديالهم خفيفه وبارده. دونك كاين هذا في البلو وكاين هذا اللي في الغري avec des petits points en blanc. Les deux à 6 ou 7, je me rappelle pas très bien. Donc شنو خدينا مازال خديت encore pour la petite princesse هاد لا روب هادي toujours le même contexte, c'est-à-dire la robe كاينه ومعها un t-shirt الا بغات تلبسوا معها. وفي الوقيته ديال البرد الا بغات تلبس معها باغ شي حاجه طويله سي بوسيبل. لي بوش لي بتي ديتاي سون لا لي بوطون ولا روب خفيفه بزاف. يعني في ليتي جو دي با تقدر تلبسها غير بوحديتها ولا كانت في البحر باغ اكزومبل ان بتي مايو خفيفه بزاف ما كتخليش كتخلي الهواء يدخل. كنا عوالين زعما كاينه باش ننزلوا للمغرب بهايتو مي بون مالوغوزمون افيك سكي سباس سي مور جو بونس با. Il a qu'il y a des vacances, ça va être là en France ou là en Europe et les enfants quand même vont profiter avec. كاينه هاد لا روب هادي خفيفه. هادي c'était pas cher du tout. هادي c'était à 3,80 €, 4 €. donc شوفي اي فوالا زوينه بزاف. حتى هي ما بقاش فيها الناس هزوهم بزاف. سيتي لا دارنيير خديتها انايا جو بونس دون سو بري. دونك encore des shorts encore pour mes garçons. هادو تاني كيتباعو toujours en 2. كاين هاد لو فير كاكي وهاد لو بيج avec des motifs en noir. donc avec des motifs en noir. le prix ديالهم بزوج. le prix ديالهم c'est à 10 € les deux. mais la matière زوينه بزاف. Donc pour Saïf, pour là où il fait trop chaud, ils vont bien profiter des shorts bien.
بون كنوريكم ثاني كاينين دوطخ سوندال اللي خدينا هادو حتى هما دي كلاكيت زوينين خفاف. tu peux les mettre même avec des pantalons ou des jupes زوينين بزاف. c'est la couleur c'est 8 euros وخفاف en plus. شوف لي le détail et voilà. Donc des t-shirts encore pour la petite princesse avec واحد écriture en doré. هذا 2,50 €. Comme ça elles peuvent changer tous les jours tranquillement. هذا comme l'autre jean ديال الوليد ديالي c'est comme le noir le même prix حتى هو c'est non هذا c'est plus cher. هذا il est à 12 €. mais je le dis toujours que الدراري الصغار ما خصش تاخذ لهم شي حاجه اللي هي غاليه باسكو ديجا كيكبروا دغيا كيطولوا دغيا عيلبسها شويه و ابري il va plus l'utiliser اولا كيلعب بها بزاف وكيخسر ليها الركابي ديالها كيطيح عليها ولا مع الكورايتو كيبقاو لي تراس هنايا. دونك اللهم تاخذ لهم حاجه اللي هي كيلبسوها دائما وتقدر تبدل لهم من بعد. دونك encore des claquettes. هذه المره en doré. هذه c'était juste à 1 €. je pense oui هادو c'était juste à 1 €. un t-shirt pour mon fils. La couleur c'est pas du rose mais c'est du saumon. هذا نشوف le prix. هذا il est à 4 €. زوين بزاف هذا تا عجبني ديال هاد الوقيته. bon pour moi j'ai pas trouvé grand chose. j'ai trouvé que ce pantalon اللي عجبني لقيته بارد لا كولور ديالو بلاتني. نوريكم شوف لو ديتاي حتى لتحت وبارد بزاف. دونك كيبقى لارج عليك وكيدخل البروديه. سي با كيك شوز اللي كيكون سيري ولا كيضرك او نيفو دو لا تاي ولا حاجه. نو سي لارج. لا ماتيير زوينه بزاف. وهذا il était à 15 €. oui 15. un petit maillot ديال الصيف pour la petite coquine. هذا خديناه بشحال؟ خديناه ب 7 €. il y avait beaucoup de choix ولكن حنا كان عجبنا هذا وعجبنا واحد اخر مي لو دوزيام مالوغوزمون ما لقيناش لا طاي ديالها. دونك فينالمون حنا خدينا هذا. اي سي تو. خديت اوسي هادو سي كوا. هادو كيخليو الريحه ودي با الريحه ديالهم غزاله كيخليو الريحه في الدريسين ديالو. دونك خديت هذا من بريمارك هوم. هذا من بريمارك لو غايون ديال داكشي ديال الدار. كتلقاي beaucoup d'astuces beaucoup de décoration et tout. انايا عجبني هذا. نوريه لكم. كنحيدها بحال هكذا وكنخليها وسط الحويجات وسط الدريسين. جو دي با يعني الحويجات كيبقاو كيهبلوا الريحه ديالهم كتبقى نقيه يعني ما كتشمش فيهم هذيك الريحه ديال شحال ما لبستيهمش ولا ريحه الغموليه نادا. دونك الريحه كتبقى ديال على حسب شنو خديتي. انا كنت خديت الريحه ديال لي فلور زوينه بزاف. اي اون بلوس سيتي با شير. ما عقلتش على لو بري. سي هذا سي 1,50 €. après tu peux trouver في اكسيون parfois كنلقاهم كتلقى دي بتي ساشي صغار من هادو ولو بري هو سي با تري شير. كتلقى جون 2 €, 3 €. سي تو. دونك فوالا تشاركت معكم هادشي اللي شريت. نتمنى يعجبكم. نتمنى هاد لا فيديو تكون فاتكم شي حاجه جوست بوغ افوار اون ايدي على لي توني اللي كاينين في بريمارك في هاد الصيف وباش حتى الا كنتو عوالين تمشيو ديروا ان بتي تور وما كانش عندكم الوقت تكون اون بتيت ايدي تعرفوا واش عجباتكم ما عجباتكمش. صافو الكو باش الواحد يتحرك ولا ما يتحركش.
ميرسي ا فو، ميرسي بور فوتر كومبريهنسيون، ميرسي للمتابعه ديالكم. كنتمنىكم بخير وعلى خير واموركم كلها هانيه ومبروكه. اي نيزيتي با ا لايكي ا كومونتي اي ا vous abonner. مع السلامه.